السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير وصحة وسلامة. نقول وياكم اللهم صل على محمد وآل محمد. كثرة الصلاة على النبي زيد البركة. حبايبي، هنا مثل ما تشوفون كيكتنا سريعة، وهاي صارت ادمان وسريعة وما توسخنا هواية مواعين بصراحة. يعني اللي تريد تسوي كيكة سريعة خل تسوي هاي الكيكة السريعة، طيبة وتوفر غسل المواعين. يلا، وين اللي ما يحب غسل المواعين؟ خلي يسوون هاي الكيكة. شكر وحليب، هذا الحليب، وعندنا هنا كوبين ونص طحين وملعقة شاي اللي هي هاي هيل وبيضة واحدة، الشكر 3/4 وملعقتين كبار حليب وظرف فانيلا، العفو، ظرف baking powder. انا فانيلا ما متواجدة عندي، ضفت هيل وثلاث ملاعق زيت راح اضيف. زين عيني، واخلطها على السريع. وهاي هنا مثل ما تشوفون ضفت ملعقة ونص كاكاو، ولازم واحد عندنا يحشر نفسه ويانا. ابدي اخلط، يلا، لازم يعني هاي لازم. يلا اخلط اخلط زين. ايه، مو على ابو كيكة سريعة نخربها. يلا، هاي ضفت glass ماي. هاي هنا مثل ما تشوفون، شوفوا قوامها شلون صار والثقل مالتها. هسه راح اضيف اخر شي، هاي راح نضيف ال baking powder، وهاي ظرف baking powder ضفنا لها. اخلط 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 كل الزين. اليوم شويها راح يكون مختلف، لا على الطباخ ولا فرن ولا oven كهربائي. شويها راح يكون على اللمبة، هي لمبة تهنى وبياتني. هاي اللمبة عندي طبعا تراثية، ما أدري يمكن صار قرن عندنا، بس هي نظيفة وجديدة. وهسه شوفوا ويانا، ابقوا ويانا نهاية الفيديو، إن شاء الله يعجبكم، فيديو سريع. وهاي هنا مثل ما تشوفون هاي لمبتنا التراثية، ما شاء الله، راح نخلي الكيكة عليها. وهاي هنا مثل ما تشوفون راح اخليها على راحتها، ونهايتها ان شاء الله تشوفوها ويانا، وان شاء الله تعجبكم حبايبي. مثل ما تشوفون قدامكم نار مشتغلة وخليتها على اللمبة. باعوا، خاف تقولون باعوا، هاي شوفوها طبقها، وهاي النار مالها شوفوا مشتغلة. وابقوا ويانا ان شاء الله يعجبكم. وهاي هنا صوص مال الكيكة، كاكاو، شكر، زيت، مي، حليب. هاي ضفتها، وحسب الكمية اللي تريدوا تسووها سويت هاي الكمية، وانا منزلته فيديو عندنا موجود، اللي يحب يروح يشوف الطريقة مالته. وهاي هنا هذا شكلها مثل ما تشوفون كيكتنا السريعة، وراح نضيف لها صوص الشوكولا. شوفوا عيني، هذا بالبيت يخبل، باعوا قوامه، شوفوا شلون يجنن. راح اضيف لها اياه وازينها وياكم. وهاي هنا مثل ما تشوفون، شوفوها ما شاء الله تبارك الرحمن، كيكتنا تخبل. وراح نضيف لها الزينة، اللهم صل على محمد وآل محمد. شوفوها جنن هاي ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد حبايبي. وهاي كيكتنا سريعة، وسهمنا وسهمكم العافية، ومع ألف سلامة.